أهلا ومرحبا بكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. السلام عليكم. كتير مننا طبعا نحن كأهالي منخاف كتير على أولادنا من السقعة، وطبعا نحن هلأ فايتين على فصل جديد هو فصل الشتاء. بهيدا الفصل كتير أولادنا بيعانوا من البلغم بصدرهم أو حتى بيعانوا من السعال الدائم. فشو الحل؟ الحل طبعا أنا رح أقدم لكم إياه بكل سهولة. للأسف طبعا إذا حدا بده يفوت على المستشفى يمكن لازم له ضمان، لازم له كتير قصص لحتى يقدر يدفع شيء قليل، وإذا ما كان في ده عنده ضمان أكيد مشكلة كبيرة لأنه حيدفع كتير. بندخل على المستشفى من أجل البخاخة يلي بيحطوا لنا إياها لأولادنا كرمال التنفس وكرمال صدرهم. أنا اليوم رح أقدم لكم هيدي البخاخة ورح أعرفكم عليها ورح أعلمكم طبعا على طريقة استخدامها. طريقة كتير سهلة وكتير حلوة، وحتى رح أقلكم الأسعار. طبعا السعر بيفرق من بلد لبلد، أنا رح أحكيكم بالدولار لأنه طبعا الليرة بتختلف عن غير طبعا بلدان. عندي هيدي طبعا الآلة، هيدي بتقدروا تعتبروها مستشفى بالبيت، يعني ما ضروري تاخدوا ابنكم إذا كان عنده سعلة كتير قوية أو حتى بلغم بصدره على المستشفى. هيدي بظرف يومين بتختفي نهائيا السعلة وصدره بينضف. ليه؟ لأنه بتصدر بخار نقي جدا. رح فرجيكم طبعا طريقته هلأ. مثل ما شايفين طبعا انا عندي هون وحده بالبيت انا بستخدمها لاطفالي بحال كانوا مرضى او عندهم سعله صدقا يومين وبتختفي السعله نهائيا وصدرهم بيصفى وبينقى وبيبطل طبعا عندهم خره بصدرهم. الهدف من هيدا الموضوع انه اعرفكن على الطرق الامنة والجميلة، وطبعا اعرفكن على طرق كتير مهمة انكم تستفيدوا منها بالبيت وانكم ما تاخدوا وتدفعوا زيادة مصاري بالمستشفى. فنحن بندفع مرة واحدة وطبعا بنستفيد منها لطول العمر. انا عندي طبعا هيدي الآلة وعندي كمان آلة تانية حفرجيكن عليها هلا. هيدي الآلة أول الآلة اللي عندي رح فرجيكم عليها. طبعا في كتير هن بيجوا ماركت. هيدي أول وحدة عندي إياها، وهيدي طبعا الآلة التانية اللي عندي إياها. مثل ما شايفين صدقوني آلة كتير مهمة، لازم تجيبوها وتحطوها عندكم بالبيت للاحتياطات كرمال ولادنا وكرمال هيدا الفصل كتير قاسي، فصل الشتوية. شفتوا كيف؟ هلا مثلا هيدي الآلة سعرها $50. انا اذا هلا عم بحكي بالاسعار سعرها $50. في منهم اسعارهم بتطلع لل$100. طبعا برجع بذكر العملة بتختلف من بلد لبلد. هيدي اللي عندي هون حقها $85 ما يقارب ال100,000 ليرة، وهيدي $50 ما يقارب ال75,000 ليرة لبنانية. طبعا انا عم بحكي رح فرجيكم هلأ طريقة الاستخدام وكيف بتعمل. أنا عندي هون مصل. طبعا أنا هون عم بشتغل بإرشادات الصيدلي مثل ما قال لي الصيدلي. بنجيب المصل وبنسحب من هون، ما بنفتح المصل من هون. بحال نحن فتحنا المصل من هون يعني رح ينتزع عنا المصل ورح نقدر نستخدمه لمرة واحدة. بحال استخدمنا المصل يعني أخذنا سحبنا مصل من هيدي المنطقة، أنا رح أسحب مثل ما شايفين بهيدي الطريقة، وبنسحب طبعا المصل لحتى نحوله لبخار لحتى نستفيد منه. رح نسحب فقط 3 ميلي مش اكتر، ممنوع اكتر. اذا هيدا 3 ميلي مثل ما شايفين. رح نحط المصل على جنب. رح نجيب الآلة أو هيدي حتى نحن الكبار بنقدر نستخدمها إذا كان عنا صدرنا كتير تعبان. بنفرغ المصل بقلب المكنة. إذا نحن فينا نستخدمها كمان إذا كان صدرنا كتير تعبان فما بحاجة إنه نروح على المستشفى، لا بنجيبها لعنا على البيت وبنشتغل فيها وبتضل عنا، وكمان فيها كفالة.
لاحظوا هلا شو رح يصير. طبعا نحن عنا هيدول احجام، عنا حجم كبير وحجم صغير. مثل هون مثلا عندي حجم كبير للكبار وعنا حجم صغير. مجرد ما انه ندورها بيتحول المصل الى بخار، ونحن او اطفالنا بيستنشقوا هيدا البخار، وبهيدي الطريقة بيصير صدرهم ينقى بحال كان عندهم خرة بالصدر او كان عندهم بلغم كتير قوي. مثل ما شفتوا احبابي طريقتها كتير سهلة، انا بنصحكم تجيبوها بما انه نحن هلأ فايتين على فصل الشتاء. طبعا هي بتيجي ماركات، في عنا رخيص، في عنا الغالي، في عنا الاحجام، وفي عنا الاشكال. مثل ما فرجيتكم حتى هلا، اللي فرجيتكم اول شي اللي هي هيدي المكنة، كمان نفس الشي، بس هيدي المكنة على شكل مونكي مثل ما شايفين، على شكل سعدان. كتير شكلها حلو، بيجي هني اشكال طبعا لحتى الطفل يرغبها. انا بنصحكم تجيبوها بما انه نحن هلا عم نعاني كتير من التلوثات، وفجأة اولادنا بيمرضوا، وفجأة بنحس انه عندهم مشكلة بصدرهم. فانا بنصحكم طبعا تجيبوها. بتمنى اكون عم اقدم شيء حلو وشيء مميز واكيد مفيد لكم ولعائلتكم. بدي ودعكم مع تحية جمانة، الى اللقاء.